السلام عليكم، جيت نشارك معكم واحد ال plan مهم على ايين. مبروك علينا ومبروك المنتخب الوطني اللي شرفونا وشرفوا العرب، وكنتمنوا التوفيق ان شاء الله في هذه المباراة اللي جاية ان شاء الله، والتوفيق للسعودية وتونس ان شاء الله. وديما مغرب، ديما Morocco، ديما ما كاين غير السبوعه ان شاء الله. المهم انا جيت هاد la vidéo هذا جيت باش نشارك معكم واحد اللعيبة، واحد الملاحظة اللي لاحظتها ان شاء الله. هذا اول فيديو غادي نحط انايا، ولكن لاحظت شي حوايج الصراحة يعني شفتهم وتوقعتهم نيت. الا لاحظتوا بان المجموعة ديال المغرب يعني بلجيكا وكندا وكرواتيا والمغرب، الا لاحظتوا المجموعة ديالهم والتوقيت ديال المباريات ديالهم الايام فين غادي يديروا ديك المباراة. الا لاحظتوا التوقيت ديال المغرب مع كرواتيا، التوقيت فاش تفرجنا في الماتش ديال المغرب وكرواتيا كانت على الساعة 11، 11 يعني 1:1:00، يعني 1:1:00، يعني 11 نيشان صافي. يعني المباراة ديال المغرب فاش تدارت مع كرواتيا خرجوا ب0-0، يعني التعادل، يعني حتى الا كان غيتسجل بيت علينا يتسجل بيت عليهم غادي يخرجوا ب1-1، يعني غادي يخرجوا تعادل. يعني 11 تفرجنا في 11:00، يعني خرجوا تعادل. المباراة الموالية اللي وقعت البارح مع بلجيكا، الا لاحظتوا التوقيت فين تفرجنا 2، يعني 14:00، يعني 2:00 مساء. يعني فاش تفرجنا في 2 المغرب انتصر ب2-0، يعني 14 هي 2، يعني تفرجنا في 2 وخرجوا ب2-0. يعني انا اللي كنقول لكم بان المنتخب ان شاء الله غادي يلعب مع كندا. الا لاحظتوا التوقيت نهار الخميس امتى غادي يلعبوا؟ غادي يلعبوا يعني مع 4. الا لاحظتوا 4 يعني 16، يعني التوقيت المسائي 16:00، يعني المغرب غادي يخرج منتصر، كونوا على يقين. يعني 16 كنقسموها على 2 كتعطينا 8، كنقسموا 8 على 2 كتعطينا 4. كونوا على يقين هاد التوقعات ديالي في هاد الساعات هادو اللي محددين، يعني المغرب غادي يخرج مع كندا ب4-0، غادي يغلب ب4-0. يعني عندي واحد الاحساس، يعني باش هاد الاوقات هادو، يعني 11 مع كرواتيا وتعادلوا 11، يعني 1-1-0-0 خرجوا التعادل، ويعني والجوج يعني 14-0-0 فاش تفرجنا في الجوج غلبوا المغاربة ب2-0. ولاحظوا ان شاء الله نهار الخميس مع 4 المغرب غادي ينتصر ب4-0، 4-0، يعني 16، ديك 16 كتقسمها على 2 كتعطينا 8، كتقسم 8 على 2 كتعطينا 4، غادي يخرجوا ب4-0 ان شاء الله. كونوا على يقين. تشاو.